السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور أحمد عبد الخالق، طبيب أمراض التخاطب، ماجستير التخاطب كلية طب القاهرة القصر العيني. النهاردة إن شاء الله عنوان محاضرتنا عن مشاكل أطفال التوحد في المدرسة. أولاد كتير توحد، ربنا سبحانه وتعالى الأمور بتمشي بشكل جيد والأولاد بتبتدي تتحسن، تبتدي كلامها يتحسن، تواصلها يتحسن، وده الوقت اللي المفروض يبتدي يروح فيه مدارس عادية مع الأولاد العاديين. ولكن بنصطدم ان الاولاد دول بيبقى ليهم مشاكل مختلفة نوعا ما عن الاولاد الطبيعيين، وبيقابلوا تحديات وبيقابلوا صعوبات كثيرة جدا في المدرسة. فاذا ما كانش الاهل مدركين تماما لطبيعة المشاكل اللي هتقابلهم ويبقوا مستعدين ليها ومتحضرين ليها كويس قوي، وعارف ان المشاكل دي جاية ومحدد الخطة اللي هو هيبتدي يشتغل بيها، فأولاد التوحد في المدارس بيقابلوا صعوبات، والقصة معاهم بتخش في وضع نوعا ما بيبقى سيء ومشاكل كتير. فالاستعداد للمشاكل دي هو أهم حاجة طفل التوحد محتاجها. طيب، قبل ما نتكلم على المشاكل في نقطة صغيرة أحب أوضحها. أنا كنت وضحتها في محاضرات قبل كده بس هرجع أوضحها تاني، إن طفل التوحد طفل مختلف. لماذا هو طفل مختلف؟ وجد أن يعني دي أحدث الأبحاث دلوقتي بتتكلم، وإن سبب التوحد هو مشكلة في التركيب الجيني حصلت أثناء تكوين الجنين وهو في بطن أمه، أدت إلى مشكلة التوحد. الجين اللي حصل فيه مشكلة دوت بيعمل حاجتين تأثيره بشكل عام يبقى على المخ. أول حاجة بيعملها إن عدد خلايا المخ في أولاد التوحد وجد إن هي أكبر كثيرا من عدد الخلايا في الأولاد الطبيعيين، وده بيفسر ضمنيا أو مجازا إن طفل التوحد يتمتع بذاكرة قوية مقارنة بالأولاد العاديين. المشكلة الثانية اللي موجودة إن كل خلية من خليات المخ اللي موجودة في المخ بيبقى فيه موصلات. الموصلات دي بتبقى مسؤولة بشكل كبير جدا عن التواصل ما بين الخلايا. كل خلية وخلية بيبقى بينها موصلات. وجد أن الموصلات دول بيبقى فيها أحد مشكلتين. المشكلة الأولى إن عدد هذه الموصلات قليل. ثانيا إن أداء الموصلات المتواجدة أصلا بيبقى ضعيف، وبالتالي صحيح أنا عندي عدد خلايا كبير ودي حاجة كويسة، ولكن المشكلة تكمن إن التواصل ما بين الخلايا ديت ضعيف. وده بيفسر لنا إن ليه طفل التوحد بيتصرف بشكل مختلف. الاختلاف دوت بيخلي طفل التوحد بيفكر بطريقة غير الأولاد الطبيعيين، يتعامل بطريقة غير الأولاد الطبيعيين، ويبقى في فرق ما بينهم. ولكن لما نيجي نشوف طفل التوحد، المعلومات اللي بتدخله عن طريق السمع، المعلومات اللي بتدخله عن طريق النظر، المعلومات اللي بيبتدي يتحسسها ويتعامل معاها في الوسط المحيط بيه، دايما بيتعامل معاها بشكل مختلف، بيفهمها بشكل مختلف، بيتصرف معاها بشكل مختلف، بيتفاعل معاها بشكل مختلف. وبالتالي هو مشاكله لما بيبتدي يكبر شوية بتبقى مختلفة عن الأولاد العاديين. وزي ما قلت لكم في الأول كويس إن لازم الأهل يبقوا مدركين تماما إيه المشاكل اللي هتقابل ولادهم عشان يبقوا حاطين خطة وبيتعاملوا مع أحد متخصص في هذا المجال يضع لهم خطة جيدة للتعامل مع هذه المشاكل وبنخرج منها بأقل أضرار ممكنة. طيب، إيه أكبر مشكلة بيقابلها طفل التوحد لما بيجي يروح المدرسة؟ العنوان الكبير اللي احنا هنحط عليه بعد كده المشاكل اللي هو الخبرة، ودي انا شايف ان هي من اصعب الحاجات اللي فيها مشاكل عند اطفال التوحد. يعني ايه خبرة؟ يعني طريقة تعامل الطفل مع الموقف بالاعتبار الى سنه، او وضع الاعتبار هو سنه ايه. يعني ايه؟ عشان اوصلها بشكل بسيط، لما تيجي تجيب طفل عنده 4 سنين بيتكلم كويس، وتجيب طفل عنده 6 سنين بيتكلم كويس، وتجيب طفل عنده 8 سنين بيتكلم كويس، الثلاث أولاد دول بيتكلموا كويس قوي. لكن لما تيجي تراقبهم وتشوف طريقة تصرفاتهم هتلاقي ان كل واحد فيهم بيتصرف بطريقة مختلفة
تبعا لسنه، بمعنى ان كل سن له خبرته، كل سن له طريقته في التعامل، كل سن له اسلوبه. يعني لو لقيت طفل عنده 8 سنين بيتعامل زي طفل عنده 4 سنين، هتبتدي تحس لا الولد ده بيتصرف بشكل يعني غير مقبول، يعني انت المفروض تتصرف بالمقارنه بسنك. هو ده اللي بيحصل بالظبط مع طفل التوحد، ان انت بتلاقي ولد داخل المدرسه عنده 7 سنين ولا 8 سنين، وتيجي تشوف تعاملاته او تشوف طريقته في التعامل، هتفاجئ انه مش دي التعامل المفروض يتعامل بيها ولد في سنه. وبالتالي احنا بنبذل مجهود جبار وقوي جدا مع طفل التوحد، واحنا بنحط له البرنامج بتاعه ان ازاي نساعده ونبتدي نخليه يكتسب الخبره اللي ناقصاه. لان انت لو ما حطيتش برنامج لاكتساب الخبره لطفل التوحد، المسافه ما بينه وبين الاولاد العاديين هتبتدي تزيد، والهوه بينهم هتبتدي تزيد، والولد عمال يكبر والمسافه بتكبر، ونلاقي الولد كبير وعنده 15 سنه لكن بيتعامل كانه طفل صغير. وبالتالي هتلاقيه عنده مشاكل في علاقاته الاجتماعيه مع اصحابه، مع زمايله، مع والدته، مع المدرسين، وهو نفسه بيبقى متضايق من اللي بيحصل دوت، والقصه بتمشي معاه بشكل سيء جدا. وبالتالي يجب ان تضع في بالك كل مشكله من المشاكل اللي احنا هنبتدي نذكرها النهارده. لو احنا يعني حبيت اجمع المشاكل دي، تقريبا هم طلعوا 20 مشكله طفل التوحد بيقابلهم في المدرسه. لو احنا حابين نتكلم عن المشاكل دي، اول مشكله بتبتدي تبان بالذات في الفتره الاولى، اول ما يبتدي يخش المدرسه كويس، اول حاجه بيبتدي تقابلها انه بيتكلم كلام ليس في وقته. يعني ايه ليس في وقته؟ يعني تلاقي طفل التوحد كويس قاعد في الفصل فجاه وبدون اي مقدمات كويس قال جمله ليس لها محل في الاعراب. وعلى سبيل المثال مثلا ولد بيشوط الكوره، تيجي تشوف لا في ولد ولا في كوره ولا في بيشوط، فتلاقي المدرسه ابتدت تاخد بالها هو ليه بيعمل الكلام ده. ممكن تفوتها مره مرتين، لكن ان تحول هذا التصرف الى عاده، هنا بتكمن المشكله، وبيبقى ملاحظ من كل اللي حواليه وملاحظ من زمايله. وانتوا عارفين طبعا الاولاد في المدرسه نوعا ما بيرحموش، فالموضوع مش هيعدي بسهوله، لكن هتلاقي الاولاد دول ابتدوا يعلقوا، ابتدوا يبقى ياخدوا يعني تصرف سلبي نتيجه الولد دوت، ويبتدي من هنا يقابل مشاكل سواء مع المدرسه او مع الطلبه زمايله كويس. برضو في نفس القصه ديت الردود الغير مناسبه. يعني ايه الردود غير مناسبه؟ يعني طفل واحد بيتكلم بيتكلم، بتساله ايوه الولد بتساله، لكن تعالى افتح معاه حوار كويس، هتلاقي هنا عندك مشكله. اول مشكله ان هو ممكن تفتح معاه حوار في موضوع تلاقيه فتح معاك في موضوع تاني خالص، تتكلم معاه في موضوع هتلاقيه ردود غير مناسبه للي انت بترد عليه، اللي هو للموضوع اللي انت فاتحه معاه. تيجي تحاول ترجعه للموضوع اللي انت بتكلمه، تلاقيه سابك ومشي او مرضاش، بمعنى ان هو لا يمتلك القدرة على اتمام الحوار. ودي برضو بتعمل مشاكل سواء مع المدرسة او بتعمل مشاكل مع الاولاد اللي موجودين فيه. تاني مشكلة بيقابلها في المدرسة مشهور قوي عن الولاد دول، ان هو لا يجيد التعبير عن مشاعره، بمعنى ان هو لما بيتعرض لمشاعر، والمشاعر هنا لو حبينا نلخصها اكبر انواع المشاعر، اللي هو مثلا الخوف، اللي هو الغضب، اللي هو الرفض، او حتى الفرحة كويس، لا يعبر عنها بالشكل التقليدي اللي بيعبر بيه الاولاد العاديين. فتلاقيه فرحان مثلا وراح مثلا ناطط مرفرف، سابهم ومشي، طلع اصوات كويس، كلها تصرفات ليست معتاده ان نشوفها في الاولاد اللي في سنه. او حتى لما بيجي زعلان ممكن يبقى زعلان يقوم ماسك الكتب ورميها، راح ضرب الولد، راح ضرب المدرسه، ايا كان التصرف. ولكن لما تيجي تقارن تعبيره عن مشاعره مقارنة بالأولاد العاديين، لا هتلاقي فيه فرق جامد جدا. والقاعدة المعروفة ما دام التصرف خرج عن المألوف، يبقى كل اللي حواليه هياخدوا باله ان التصرف ده تصرف غير لائق وسوف يثير استياء الوسط المحيط به. من ثالث مشكلة بيقابلها الأهل مع أولاد التوحد، مش في المدرسة بس ولكن في الحياة بشكل عام، ألا وهي ان طفل التوحد لا يتمتع بقدرة على الارتجال. يعني ايه الارتجال؟ الارتجال بمعنى ان انت لو تعرضت لموقف جديد، المعتاد ان اي طفل مثلا سنه عنده 7-8 سنين هيتصرف، ممكن يتصرف تصرف
يعني مش هقول لك 100% صح، ولكن على الاقل هيطلع منه 50% صح و50% غلط. هتقوله مره التصرف ده صلحه يقوم مصلحه، يعني هيحاول ان هو يبذل مجهود في هذا الموقف الجديد لعل وعسى تطلع منه نتيجه، وممكن بيطلع منه نتيجه. لكن طفل التوحد بقى عنده مشكله قويه جدا في حته الارتجال، بمعنى ان لو ما كانش عند طفل التوحد خطه كيف يتصرف في هذا الموقف هتلاقيه وقف. يعني احنا بنقولها باللغه العاميه بتاعتنا يهنج زي الكمبيوتر، كويس، وقف يا حبيبي انت المفروض تتصرف في الموقف، لا هو هنج. يعني مثلا على سبيل المثال، كويس، بيلعب في المدرسه وحد خد منه حاجه، ودي اول مره حد ياخد منه حاجه، هتلاقيه وقف وما اداش اي رد فعل ومش عارف يعمل ايه، والموضوع بالنسبه له وقف. او في مثل تاني انت ممكن حتى تجربه مع ابنك عشان تعرف انا يعني اللي قصده بيه ايه بالظبط. انت كل يوم بتاخد ابنك بتروح السوبر ماركت بتشتروا حاجات وبتروحوا، فمره ادي لابنك فلوس وخليه يروح، اطلب منه ان هو جوه في السوبر ماركت يروح عند الثلاجه ويروح يجيب بيبسي ويروح عند الكاشير يحاسب ويجي لك. طفل عنده 7 سنين لما تيجي تطلب منه الكلام ده مش تبقى مشكله قوي، يعني ممكن ما ينفذهاش 100% ولكن هيبادر ببعض الاشياء الجيده. لا، طفل تحت ليه وقف، طالما هو ما عندوش البروجرام او البرنامج اللي بيبتدي اللي هيتصرف بيه هو ما بيتصرفش. لا انا اسف جدا، كويس. ودي من اهم المشاكل بتاعتهم ان هو لا يجيد الارتجال، وبالتالي ان انت الام بالذات، وده بيبقى دور كبير قوي عليها، لازم تساعده في اي موقف جديد هو هيبتدي تتعرض له، ان هو لازم تبتدي تحضر له ان هو هيحصل كذا، هيعمل كذا، هنعمل كذا، فهو يبقى عارف الخطه هتبقى عامله ازاي. عامة يعني احنا كلامنا اكثر مش عن الحل، احنا كلامنا اكثر عن المشاكل وتعريف الاهالي بيها. المشكلة رقم 5 اللي موجودة فيهم الحياة الاجتماعية عند الولد دوت بيبقى فيها فراغات كثيرة، هي بتبقى عاملة زي ايه، زي فيلنج سبيسز. يعني هتلاقي فيه خط، والخط ده يمثل الخبرة او التصرف الجيد، وبعدين تلاقي مكان فاضي سبيس، وبعدين خط، وبعدين مكان فاضي، وبعدين خط، وبعدين مكان فاضي، وبعدين خط. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت هتلاقي الولد ماشي كويس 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 ويجي في موقف وقف خالص، وقف هنك تماما، وبعدين موقف تاني عمله كويس، وبعدين رجع وقف تاني، وبعدين موقف عمله كويس، وبعدين رجع وقف تاني. فانت حياته عامله كده، اشياء هو بيؤديها بشكل جيد واشياء بيؤديها بشكل سيء، اشياء بيؤديها بشكل جيد واشياء بيؤديها بشكل سيء. ودي برضو من الملاحظات المهمه قوي، لازم الام تكتب الكلام دوت. بمعنى ايه؟ ان اي موقف تحس ان ابنها ما اتصرفش فيها بشكل كويس لازم تكتبه وتحط له خطه هتعامل معاه ازاي، وده بالاتفاق مع الشخص اللي هو المفروض المحترف اللي ابنك بيتعامل معاه، وبيحط لك خطه ازاي نتغلب على المشاكل الاجتماعيه. المشكله رقم 5، كويس، انه اجتماعيا في الفصل ضعيف. يعني ايه اجتماعيا في الفصل ضعيف؟ رغم ان ابنك في المدرسه، عاده اولاد التوحد لما بيخشوا المدرسه وكلامهم بيبقى كويس وبتبقى امورهم بتبقى جيده، في المعتاد بيبقوا اولاد متفوقين، بل بيصل الامر ان هم بيطلعوا الاوائل على الفصل، وفي منهم بيطلع الاوائل على المدرسه. ده طبعا راجع لامكانيات الذاكره بتاعتهم، الذاكره البصريه والذاكره السمعيه القويه، فبالتالي هو ما بيلاقيش مشكله في الاكاديمي نوعا ما، ولكن مشكلته بتبقى مع اصحابه، هو مش عارف يعمل اصحاب، ودي من اكبر المشاكل بتقابلها. طيب انا عايز اندمج ويبقى لي مجموعه وجروب انا موجود فيه، هو مش عارف، واسباب كتير قوي. اول سبب ان هو ما بقاش خدوم، يعني ايه باللغه العاميه مش جدع، يعني حد يجي يطلب منه حاجه لا هو ما بيعملهالوش. انا ممكن اسمع كلام المدرسه لكن اسمع كلام زمايلي لا. فالولاد تحس ان هو تيجي تطلب منه حاجه ما بيردش عليا، طب خلاص انا هصاحبه ليه، كويس. او بيبقى اسلوبهم شويه يعني مقارنه بالاولاد العلمي بقى منفر. يعني ايه منفر؟ ردوده حاده، تعامله حاد، ستايله فج في التعامل. فالاولاد يعني بتبقى يعني طب ليه انت بتتعامل معايا كده ليه؟ فمره في مره خلاص الاولاد بتشوف هو اسلوبه بالشكل ده، يبقى خلاص مفيش داعي للصحوبيه، وتلاقي الاولاد ابتدى ياخدوا جنبه. او العكس تماما، ان هو يبقى سلبي تماما، ممكن ولد يجي يكلمه ما يردش عليه، يطلب منه حاجه ما يردش عليه، تعالى العب معانا لا ما يردش عليه. فهتلاقي الولد ما بيدي، يا اما بيدي رد فعل يعني اكزاجريتد او مبالغ فيه، فالولاد تزعل، او ما يديش رد فعل
خالص، فبرضه الولاد تزعل، لكن المحصله في النهايه انه بيبقى ايه كويس، ما بيقدرش يدي ردود المناسبه للاولاد، وبالتالي من الصعب ان هو يبتدي يكتسب صداقات. وده يرجع لافتقاد الاولاد دول للمرونه. الولاد دول حياتهم قايمه على مبدا الابيض والاسود، فحته المرونه ان هو يتقبل والهات والخد دي بالنسبه لهم بتبقى صعب انه يتقبلها. هو واخد ان هو يبقى يعني يا في رد ورد قوي ما فيش رد، فبالتالي بيبقى صعب ان هو يتمتع بالمرونه في التعامل. المشكله رقم 6 ان الولاد دول لما بيبتدي يفكر في حاجه او حاجه بتاخد تفكيره عاده، يعني بيفكر فيها بتاخد كل تفكيره، فلما بيدافع عن فكره جايه في باله بيدافع عنها باستماته. بمعنى ايه؟ يعني هو مش ولد ضعيف، يعني انت ما تقولش ان هو مش معنى ان هو ما ردش هو ولد ضعيف وممكن لا خالص. هو لما بيقرر انه يهاجم بيهاجم، لما يقرر انه يدافع عن وجهه نظره بيدافع عن وجهه نظره، بل بيصل الامر في بعض الاحيان الى الجدال القوي جدا. جدال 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 جدال. لو هو بيتكلم كويس وحصل اختلاف ما بينه وبين والده او بين والدته وهو عاوز يقنع والدته بالحاجه اللي هو بيعملها، لا يعني هيبذل الغالي والنفيس عشان خاطر يقنع والدته بالحاجه اللي هو بيعملها، لدرجه ان تحس ان هو مش سامعك، وهو حقيقه الامر هو مش سامعك، هو كل تركيزه ان ازاي يقنعك بالحاجه اللي في باله. فالجدال عندهم بيبقى بشكل اكثر من المطلوب. المشكله رقم 7 ودي بالذات بنقابلها في الوقت لما بيكبر شويه، بيوصل لسن 11 12 سنه وبيبتدي سن سن المراهقه بيجي عند الولاد دول كويس. بتبقى المشكله بتاعتهم نتيجه ضعفه في الاندماج، نتيجه انه مش قادر يكون اصحاب، نتيجه انه مش قادر يتفاعل مع الناس، بيبتدي يحس ان هو غريب، ان المكان ده مش مكانه او الناس دي مش فاهماه، فيبتدي يدخل في اكتئاب، يبتدي يدخل في رفض للواقع. واخطر حاجه ان يبتدي ييأس من التواصل مع الناس وياخد قرار ان خلاص هذا الموضوع فاشل ولن احاول فيه مرة اخرى، ويبتدي ينعزل، والانعزال يبتدي يزيد، وكل ما بيكبر يزيد الانعزال لغاية ما ينتهي ان هو متقوقع على نفسه تماما، لا له صحاب ولا له اي حاجة على الاطلاق. وتيجي تعرفها مثلا لما من بدري تاخد بالك منها ازاي. لو انت مثلا رحت سألت عليه في المدرسة هو لما بينزل الفسحة بيعمل ايه كويس، هتلاقي في الفسحه يا اما واخد كتاب بيقراه، او راح قاعد على جنب مثلا بياكل الاكل بتاعه، او ماسك الموبايل. لكن في الفسحه هتلاقي ملوش اختلاط اجتماعي، ودي بدايه الانعزاليه. ومن اخطر الاشياء اللي بيمروا بها الناس دول الانعزاليه، وبتصل الى مراحل قوية جدا. واحيانا هو خلاص هو بيروح بالذات لما يجي مثلا يخش الجامعة، هو من البيت للمحاضرة للبيت ما بيكلمش حد، ما بيتعاملش مع حد، تعامله قليل جدا، يدوبك على قد الموقف وخلاص. فالاكتئاب من ضمن المشاكل الكبيرة اللي هم بيقابلوها. المشكلة رقم 8 الوسواس القهري. يعني ايه الوسواس القهري؟ يعني هو بيحط لنفسه حدود محدش يعديها، يعني حاجتي ما حدش ياخدها. يعني مشكله كبيره جدا ان هو مثلا له كوبايه وفي البيت وحد مسك الكوبايه شرب منها، او له شوكته او طبقه او السرير بتاعه وحد ينام عليه، حاجتي ما حدش يقرب منها. ودي بالنسبه له يعني كانك قدس الاقداس، ممنوع حد ياخد حاجتي، يقعد على الكرسي بتاعي، يقعد على المكتب بتاعي. والموضوع طب يعني الصفات اللي بقولها دي مش موجوده كلها موجوده، ولكن ممكن تلاقي اشياء وممكن لا تلاقي اشياء. فالوسواس القهري من الحاجات اللي موجوده، ويتصل في بعض الاوقات انه بيرفض ان حد يلمسه، ان هو حد يحط ايده عليه، دي مشكله، ما حدش يحط ايده عليا على الاطلاق. المشكله رقم 8 انا اسف، المشكله رقم 9 الردود الغير متوقعه. يعني ايه ردود غير متوقعه؟ يعني مثلا احنا مثلا دلوقتي قاعدين وسط مجموعه مثلا وزياره عائليه، او حد جاء قاعد وعمالين نتكلم في موضوع مهم هو مشارك فيه، مثلا هنخرج فين مثلا الاجازه بتاعتنا، وكلنا قاعدين نفكر هنعمل ايه، واحنا في وسط النقاش هو يقوم سايبكم وماشي كويس.
طب يا حبيبي احنا بنتكلم في موضوع انت اصلا مشارك فيه. لا خالص، اداك رد فعل، او حد قال كلمه ما عجبتوش راح قايم متنرفز ومتعصب بشكل يعني الكلمه مش مستاهله الكلام ده كله. فدايما ردود الافعال بتاعته ما بتبقاش مساويه للموقف، او بتبقى يعني مش ده اللي الناس متعوده عليه، فبتلاقي اللي حواليه ابتدى ياخدوا بالهم ان ردود افعاله شويه مبالغ فيها. رقم 9 كويس، انا اسف، رقم 10 الاهتمام باشياء قد تكون لك صغيره لكن عنده مهمه جدا. بمعنى ايه؟ بيهتم باشياء احنا ما بناخدش بالنا منها. يعني ايه ما بناخدش بالنا؟ لما تيجي تشوف الحاجات اللي احنا بنتعامل بيها هتلاقي في حاجات مهمه، وفي حاجات اقل اهميه، وفي حاجات اقل اهميه، وفي حاجات تافهه يعني في الغالب انت ما بتبصلهاش اساسا. كويس، ممكن الحاجات الصغيره التافهه اللي انت ما بتبصلهاش اساسا دي تبقى كبيره قوي عن طفل التوحد، لان هم بياخدوا بالهم من كل حاجه، ومن الكبيره ومن الصغيره، ومفيش حاجه بتعدي عليهم. فتلاقيه يهتم باشياء تافهه جدا. اديكم قصه بسيطه عن هذا الكلام. كويس، كان عندي ولد من الولاد اللي كانوا بيتعالجوا عندي، الحمد لله اموره كويسه، ودخل مدرسه واموره مستقره، وولد متفوق جدا، والامور ماشيه جيده جدا. والدته اتصلت بيا قالت لي انا ابني عنده مشكله ومش عارفه اعمل معاه ايه. خير يا ستي، ايه الموضوع؟ قالت لي كل يوم بالليل يجيب كرسي ويدخل بلكونه وبيقعد يتفرج على القمر بالثلاث 4 ساعات. كويس، يعني ايه 3 4 ساعات؟ ليه؟ بيعمل ايه؟ قالت لي مش عارفه. حاولت ان انا اخليه ما يعملش كده، رفض بشده واصر ان هو لازم لازم يدخل بلكونه ويبص على القمر. بقاله قد ايه ما هو بيعمل كده؟ بقاله 3 شهور. طب ايه الموضوع؟ لما جينا نبحث عن سبب القصه دي وجدنا انه هو ماشي بالليل كويس، بص على القمر كويس، اول الشهر لقاه هلال صغير. بعد كام يوم بص على القمر لقى القمر كبر شويه، كام يوم القمر كبر شويه، كام يوم القمر كبر شويه، جه على نص الشهر بقى هلال بدر. كويس، طب كويس. بعد شويه لقى رجع يتاكل تاني، يقل حجم. ففكره اختلاف حجم القمر بالنسبه له الموضوع ده ما عداش بالسهل. انت بتتكلم في طفل عنده تقريبا 7 سنين. كويس، والموضوع يعني خد كل تفكيره. كويس، وما تحلش الموضوع الا لما قعدنا مع الولد وابتدينا ندخل على اليوتيوب ونجيب فيديوهات عن دورة القمر وسبب دورة القمر وليه القمر حجمه بيتغير ومين المسؤول عن تغير حجمه، لغاية ما فهم الموضوع وبعدين عدت المشكلة. زي ما انت شايف مفيش حاجة بتعدي عليه. كويس، فانت اذا ما كنتش فاهم هو بيفكر ازاي وبيتعامل ازاي هتقابل مشاكل كبيرة جدا مع ابنك. مشكلة رقم 11 هي تعبير الوجه الصامتة. بمعنى ايه؟ مشهور قوي عن الولاد دول بيبقوا حاجة اسمها ماسك فيس. يعني ايه ماسك فيس؟ يعني هو ما عندوش تعبير على وشه. يعني تيجي تبص عليه، يعني لما يبقى زعلان تلاقي وشه مش واخد الشكل بتاع زعلان فرحان، فتلاقي وشه دايما ثابت على شكل واحد وطريقه واحده. وبالمناسبه كمان وصوته كمان، طبعا مش كل الاولاد كده بس نسبه كبيره منه كمان هتلاقي صوته دايما بنبره واحده، يعني ما فيهاش تلاقي صوتنا واحنا بنتكلم صوتنا بيطلع وبينزل. لا، طفل التوحد ما فيهوش الحته دي. المشكله رقم 12 كويس، ان لما فكرة بتستحوذ على تفكيره بيعمل إزاحة لكل حاجة. يعني لو فكرة معينة مثلا هو موضوع شاغل باله، زي مثلا قصة موضوع القمر اللي احنا قلنا عليها في الأول دي بقى خلاص، يعني هو حياته كلها قايمة على هذا الموضوع، بينسى كل حاجة. وممكن يبقى الموضوع بالنسبة لك صغير وفي أشياء مهمة جدا المفروض كان ياخد باله منها، لا خالص، هو مسك الحاجة الصغيرة دي وركز فيها وخد كل تركيزه فيها ونسي كل حاجة المفروض اللي هو يعمله. ما دام ركز وقرر ان هو يعمل حاجة ديت خلاص بتستحوذ على تفكيره تماما. واذا حاولت ان انت تبعده عنها هيجادلك وهيجادلك وهيجادلك. هو لما يبقى في حاجة في دماغه هيعملها وبيبذل المستحيل عشان يوصل للهدف بتاعه. مشكلة رقم 13، الولاد دول عندهم مشكلة في فهم النكات. يعني لما تيجي تقول نكتة الناس تضحك، لا هو ما ضحكش، هو ما فهمهاش. هم بيبقى عندهم مشكلة انه يفهم المعنى الضمني للكلام.
او لو انت بتقول حاجه قاصد بيها حاجه تانية، لا دي بالنسبه لهم مشكله. هو دايما بيتعامل مع الكلام بشكل مباشر، فانت لما تجيب كلمه قصدك بيها حاجه تانية، لا خالص، هو ما بيفهمش الكلام ده. وعشان اديك مثل على القصه ديت، لما تيجي مثلا الصبح انت بتشتغل وجي زميلك الصبح جه قال لك صباح الخير، لو جه الصبح وقال لك وهو بيضحك صباح الخير، فانت هتاخد انطباع ان الراجل ده جاي سعيد وجاي بيقول صباح الخير ان هو سعيد، كويس. لكن لو جه قالها ونبره صوته كده فيها حزن، صباح الخير، كويس، فانت هتعرف ان الشخص دوت جاي وهو عنده مشاكل وان هو متضايق وانه في حاجه. او لو جالك الصبح جاي قالها لك كده بتهكم، يعني انت بينك وبينه مشاكل، جاي لك صباح الخير، فانت هتفهم من نبره صوته انه بيتهكم عليك. بمعنى انت قلت صباح الخير 3 مرات، بس كل مره فيهم انت تعني شيء اخر. القصه دي عند التوحد بيبقى فيها مشكله، هو لا يفهم المعنى الضمني للكلام، هو مباشر، هو صريح، هو تو ذا بوينت، وفي منهم ما بيكذبش، هو وبيبقى عندهم صراحه اللي هي بتبقى صراحه حاده. يعني لو شاف، يعني مثلا مشهور قوي، مثلا تلاقي ولد مثلا في البيت ووالدته جالها ضيوف، صاحبتها جت ولابسه فستان كده لونه مثلا ازرق غامق مثلا، هو مش عاجبه اللون ده، ممكن يخش يقول لها اللون بتاعك ده وحش على فكره، يا حبيبي عيب، ما يصحش الكلام ده. لا هم ما عندهمش الكلام ده، هو لما بيشوف حاجه بيقولها. يعني ادبيات الكلام شويه بيبقى عندهم مشكله. ودي دخلنا للمشكله رقم 14، ان هو آداب الحوار وآداب الحديث وآداب التعامل بيبقوا مفتقدينها بشدة. يعني مثلا ممكن يدخل ما يقولش السلام عليكم، يمشي فجأة من غير ما يقول لحد ان هو ماشي، يتكلم واحد بيتكلم في موضوع فجأة يقوم داخل في النص وهو مصر ان هو لازم يا حبيبي اسمع في حد تاني بيتكلم، لا خالص. فأدبيات الحوار بيبقى دايما عندهم فيها مشكلة. المشكلة رقم 15، كويس، زي ما قلت عليها قبل كده بس هرجع اكد عليها تاني، ان لما بيشوف حاجه غلط ما بيسكتش. ودي مشهوره جدا لما ابتدي يكبر بقى وابتدي يخش في مجال العمل، لو المدير بتاعه مثلا شافه بيعمل حاجه غلط، هو ما عندوش مشكله خالص ان هو يخش المدير يقول له انت اللي انت بتعمله ده غلط وما ينفعش. طبعا دي بتختلف لو انت في دوله اوروبيه او في دوله عربيه. في دوله عربيه دي مشكله كبيره جدا، لكن لو في دوله اوروبيه، كويس، بيبقى ابريشيت او ممتن ان انت بتوري له اخطائه عشان يصلح من نفسه. عشان كده بالمناسبه الاولاد دول لما امورهم بتبقى جيده بره بيبقى حياتهم بتبقى اسهل كتير جدا من عالمنا العربي، لان ما بقاش فيه التعقيدات اللي موجوده عندنا. هم صريحين، هم واضحين، فنوعا ما حياتهم بره بتبقى اسهل من حياتهم عندنا في العالم العربي. رقم 16، التعمق في الاشياء بشكل مبالغ بيه. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني مشهور قوي من هو صغير، مثلا من هو لسه عنده 3 4 سنين لما مثلا يجي يركب بازل، تلاقي والدته تقول لا والله ده لما بيقعد بيركب اشكال يعني مش ممكن، ده لما بيرسم بيعمل اشكال مش ممكن، ده لما بيقعد مثلا يرتب الحاجات بيرتبها بشكل دقيق بشكل مبالغ فيه. هو لما بيمسك حاجه بيحب يعملها على احسن ما يكون، بس الحاجه دي تكون على مزاجه، هو بيحبها. لما بيكبر شويه الموضوع بياخد ابعاد اكبر من كده شويه. يعني مثلا يعني انا اعرف اولاد توحد في سن ال9 سنين قرر ان هو يحفظ قران، فبدا يحفظ قران في خلال سنه حفظ القران كله. برضه اعرف ولد برضه توحد قرر انه كان عنده مشكله في الفرنساوي، فقرر ان هو يتعلم فرنساوي، اتعلم فرنساوي في خلال سنه. لما بياخد حاجه ويحطها في باله هعملها يعني هعملها. هم عندهم القصه دي مهمه قوي. المشكله رقم 17، عنده مشكله في الاعتراف بالفشل. والقصه الشهيره بتاعتهم مثلا لو جبت ولد توحد جاب درجات كويسه في الامتحان، ولا افترض ان هو جاب 99%، كويس، الطفل الطبيعي هتلاقيه ابتدى يفرح وبقى يعني مبسوط، انا جايب 99%. الطفل الواحد لا، هتلاقيه زعلان جدا، ال1% ده راح ليه، وتبقى مشكله ما يعلم بها الا ربنا. انا متاكد ان انا كتبت كويس، انا كتبت كل الاجابات بشكل سليم، مش ممكن ليه ينزلني الدرجه دي. وتحس ان هو سبحان الله، ده انت يا ابني ده اللي هو نجح وجاب 60% فرحان اكتر ما انت فرحان، ساب ال 99% اللي جابها، وال1% دي شغلت كل تفكيره، ليه نقص في ال1% وضيع فرحته بالنجاح بتاعه. مشكله رقم 18، الولاد دول دائما بيبقى غير مستمتع بحياته، دايما حاسس ان في حاجه ناقصاه، دايما حاسس ان هو من كوكب اخر. انا
مش قادر اندمج مع الناس دي، ولا قادر، دايما حاسس ان في حاجز ما بينه وما بين الوسط المحيط بيه وفي الناس، ان هو دايما منعزل، ودايما انه بعده على الناس بيريحه، لان هو بيبقى تحت ضغط لما بتيجي تتعامل مع ناس. طب انا اتعاملت صح، اتعاملت غلط، طب انا كان المفروض اعمل كذا، طب هو عمل، فبيبقى دايما عنده كانه ده كل ما بيجي يتعامل مع حد كانه داخل امتحان، ويبقى تحت ضغط وتحت ستريس. فاريح له 100 مره ان هو يقعد لوحده، ان هو يقعد قدام كمبيوتر يتعامل مع جهاز، احسن له كتير ان هو يتعامل مع البشر. المشكله رقم 19 كويس، ودي بتقابلهم في حياتهم حتى لما بيبتدوا يتجوزوا او بيبقى في الشغل بتاعه. هتلاقي ان هو مفيش حاجه بتعدي، بيهتم بالصغيره قبل الكبيره، وانه الحاجات التافهه الصغيره بتشد انتباهه. والمشكله بتكمن فين؟ انه لما بيهتم بكل حاجه بيفقد العامل الرئيسي بتاع الموضوع. يعني اهتم بالصغائر الصغائر الصغائر الصغائر، ودي على حساب الموضوع اللي هو الحاجه الكبيره، فتلاقي تاه منه الموضوع. انت بتتكلم في موضوع او عنده مشكله ما، ابتدى يهتم بحاجه صغيره وساب اصل المشكله. يا حبيبي اصل المشكله لا هنعمل يا بابا، ده مش وقته. فتلاقيه اهتم باشياء تافهه وصغيره تبعده تماما عن الهدف الاصلي او المشكله الكبيره بتاعته. اخر مشكله بيقابلوها الولاد دول كويس، ان هو انه في النهايه بيصل انه يستسلم ويقر ان انا لا استطيع التعامل مع البشر، ويبتدي يبعد عنهم. مش يبعد عنهم، لكن مش فكره يقاطعهم، ولكن هيبقى ما قل ودل حياته كلها صباح الخير صباح النور، عاملين ايه، انتوا كويسين. لكن يختلط اجتماعيا لا خالص. القصه دي بتبقى يعني بالنسبه له خلاص هو بيفقد الامل اذا ما لحقش العلاج، او اذا ما حدش حط له برنامج، بالذات من السن الصغير اللي هو احسن سن تقدر تشتغل فيه على الكلام دوت، اللي هو من سن 7 سنين و8 سنين. ده سن ممكن تغير فيه الدنيا كلها، وبنبتدي نعلمه يبقى اجتماعيا ازاي. اذا ما قدرناش نغيره الموضوع بيخش في وضع بيبقى نوعا ما اجتماعيا بيبقى سيء جدا. لو انا عايز الخص لكم المشكله بتاع الطفل التوحد ببساطه جدا كويس. طفل التوحد ده عامل زي القطر ماشي على السكه الحديد. السكه دي واحده ما بتتغيرش، المحطات اللي بيقف فيها واحده ما بتتغيرش، ولو حاولت تغير القصه ديت بتبقى بالنسبه له مشكله. انا بمشي على الطريق ده وبقف في الاماكن دي، انتهى الموضوع. لكن احنا كبشر الولاد العاديين بنبقى عاملين زي العربيه السياره كويس، انت ممكن تمشي بيها في اي اتجاه، يمين شمال فوق تحت زي ما انت عاوز، تقف فيها في اي مكان زي ما انت عاوز. احنا عندنا مرونه في التعامل، لكن الولاد دول ما عندهمش مرونه في التعامل. احنا قلنا تقريبا 20 مشكله بتقابل اولاد التوحد بعد ما بيدخلوا المدرسه، وده طبعا شامل التوحد العادي لما بيتحسن، او اولاد متلازمه اسبرجر اللي هم الاسبرجر سندروم اللي بيقولوا عليهم توحد عالي الاداء. لكن نصيحه عشان ما تمرش بالكلام دوت والولد اجتماعيا يتدهور، لازم من البدايه تقعد مع حد محترف بيفهم قوي، بالذات في التوحد عالي الاداء، فاهم فيها كويس قوي، يحط لك خطه ازاي نعالج المشاكل دي اجتماعيه. لان انت ما تقوليش انا هخليه يروح النادي وهو لا خالص. قصه لو انت فاكر ان انت مجرد بكتر الاختلاط الدنيا هتتحسن، ممكن يحسنها 5% 10%، لكن لازم تبقى فاهم هو المشكله فين عشان تعرف تعالجها ازاي، لان هم ليهم طريقه مختلفه في التعامل عن الاولاد العاديين. فما ينفعش تطبق اللي على الاولاد العاديين هتعمله على الولاد دول، لا خالص، ده ليه طريقه خاصه. فلازم نتعامل مع ابنك يبقى فاهم هو بيعمل ايه كويس قوي، يحط لك برنامج محترم، والمفروض في خلال في خلال سنه لسنتين تكون اغلب مشاكل الاجتماعيه اتحلت واموره بقت جيده. بالتوفيق وربنا معاكم، وان شاء الله باذن الله ربنا يكرمكم في اولادكم والامور تمشي باحسن ما يكون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.